طبعا طبعا طبعا، بس انه مرات يعني بشوفها صعبة بنرجع. لا الحمد لله ويعطي كل شيء وهي. بس انا برايي الشخصي يعني كحدا مشارك بحياتي الشخصية، انه السلبي حوله لايجابي بحياتي، انه ما خلي السلبي. برايي اي حدا ماشي وناجح وعم يستمر بطريقة ليوصل لهدفه بحياته، انه بيكون ما يتاثر بالسلبي، لانه هو رح يوقف، افكاره رح تتشتت، خلص السلبي باخذه بطريقة ايجابية وبتقبله وبروح عادي. خلي حياة النجاح بالنسبة لك هو نسبة المتابعات أو قديش الناس هي سعيدة؟ Ich hab Hunger. المحتوى اللي عم بتحبك، تتفاعل معك، تحزن وتفرح، يعني كل شيء، مو الارقام بس. محتوى شو شو الشيء، ولكن الارقام تجي بعد شوي شوي. هذا طبعا. الدرجة الأولى المحتوى. نعم، الدرجة الاولى المحتوى. وانا القدماء الناس الشخص اللي الارقام ابدا ما في اشخاص بيقدموا محتوى جدا حلو بس Bereit für Kinderjoy? ما عندهم ارقام عالية، بس محتواهم عن جد بيجذب، فيه افكار، في اشياء مبتكره. بس ولكن شوي شوي ان شاء الله وما.